بياع الورد عمي يا بياع، بياع عمي يا بياع، بياع. يا ابوي يا ابوي، نزلتنا على والديك. الحق ابوي، اخوي ابوي، اخوي ابوي، ابوي، اخوي الحق راح ينتحر، اخوي ابوي. ولك ابوي سولف عدل، ولك انت تسولف فجر انا وياك بالك، سولف عدل. ايش بيه اخوك؟ وينه؟ تعال خذني ليه، وينه؟ دليني وينه، تعال ليه. ابوي دليني. ذاك يا ذاك يا وينه؟ ذاك ابوي ذاك. يا ابوي يا ابني، ولك ابني ينزل، ولك انت اللي ابوي ينزل، والله شلعت قلبي انت. ابوي اخوي. ولك ايش بيك ما تقول لي لا ابوك لا ابو القسمة العوجه، ولك انزل قتلتني يا ابوي، انزل ايش بيك؟ بابا اليوم من الصبيح لحد الان ما جايبين لي اسير، لو تجيبوا لي اسير لو انتحر منها. هاك شوف راح انتحر. اخوي ابوي راح ينتحر. لا، لا، راح لا، ينتحر. الله بالله باثنين حولان، الله اكبر. ولك امشي جيب لي عصير، لا ابوك لا ابوك، يلا جيب لي عصير وانزل ابوي. والله نعلع على والدي ما متت انا بعد ما اعرف اسولف. ابوي جيب لي عصير فضة يا معود. قول يا الله وانزل يا ابوي. ها ابوي لا هذا العصير. وين العصير؟ هذا ولك العصير. ذيك يدك العصير ابن هذا الطراق. عصير داده. ابوي هذا العصير يا ابوي، هذا جبت لك عصير داد احسن نوعية، بس انزل يا معود. ابوي انزل لا توقع وتبليني ام مزيهر بيك يا معود. بابا هسه راح انزل على حساب الاسير، بس المرة الثانية انتحر اذا ما جبتوا لي اسبيرش. هاك ابوي هذا العسير. اي بابا. تهددنا بالاسير عبوش، شوف شغلك.